معكم من ميديا لوزين في plateau Why Not. هاد البلاطو درناه لينا احنا الفنانين ودرناه ليكم انتم المشاهدين. Bien sûr غادي تكون كاينه ليلى ودخرى قلتيها انت. هاوليك les trois je suis fière de vous عندي هما في البلاطو اليوم في Why Not. ما تخلصيهاش ب l'euro تخلصيها بالدينار. Qu'est-ce qui se passe? حبيتك والحب مهلكني انا عليك واش يصبرني. Donc هاد les deux séries تاع رمضان و plus le monodrame تاعي اللي بديت نوجدو déjà من الاول حبس على جال الكوفيد. نديرو des mash-up، نجيبو غناء قديم مع الغناء جديد نعاودوهم بالموسيقى العصرية كما نقولوا اللي راه جديدة. Je partage et vous aimez. Bravo, bravo. Every night in my dreams I see you. وعلاش اللومة يا لالي أنا على بالي ولا أنت داري باللي جرالي. معشر المغنيين راح نطيرها لكم. شكرا.